FM. الكلمة ليك. الانترفيو دو جور. ضيفنا اليوم سليم اسماعيل، نائب رئيس جمعية الحمامات للدراجات الهوائية. سليم صباح النور، مرحبا بك. خير، مرحبا بك ومرحبا بالمستمعين تاع كاب اف ام. اكيد اليوم جيت بحذانا باش عندكم ايفينمون بطبيعة باش تحكي لنا عليها، لو كان تعطينا فكرة على الايفينمون هذا. الحمامات فيلو تشالنج اللي هي لا 3e édition تاع لي كومبيتيسيون دو فيلو اللي قاعدين نعملوا فيهم chaque année entre le mois de février et le mois d'avril. Et par la même occasion, ça sera la 3e manche de la Coupe de Tunisie de VTT SNE. Donc c'est la 3e édition بعد 2016 اللي عملناها في الجولف سيتروس، 2017 عملنا ياسمين، وسنة ان شاء الله بقدرة باش نرجعوا للجولف سيتروس. شنو يميز الدورة هذه؟ والله chaque année on développe un peu plus les événements نورغانيزيوهم. دونك حتى الاقبال نتاع المشاركين والجماهير قاعد يكبر، خاطر par rapport aux anciennes éditions لاحظوا اللي فما effort كبير قاعد يتعمل pour développer le VTT en Tunisie. Donc cette édition il y aura inchallah beaucoup plus d'animation orientée vers les spectateurs اللي نحبوهم يجيو يتفرجوا ويتغرموا بالفيلو. certainement فما برشا مغرومين دونك ils ont pas l'occasion باش يحضروا في des événements كيما هكا. donc c'est l'occasion justement باش يجيو يتفرجوا في خاصة حتى الوالدين يجيبوا صغيرات خليه ياخذوا فكرة. exactement. احنا chaque course قبل الديبار نتاع لي كومبيتيسيون اوفيسيال عندنا une course للصغيرات peu importe l'âge، معناها نجم الصغير يجيب البسكيت نتاعو نعملوا ان بوتي سيركوي اون اكزيبيسيون جوستومون باش يتشجعوا الصغيرات ويتغرموا بالفيلو ويحسوا هكا بالكادر نتاع اون كومبيتيسيون باش نهار اخر ربي علاش لا سيرون دي فيتور شامبيون. لو كان الناس اللي تسمع فينا باش ياخذوا فكره على الكومبيتيسيون على السيركوي، ماهيش كيما نقولوا باش يمشيو على الكياس ولا حاجه باش يراوهم كيما مثلا تور دو فرانس ولا حاجه، باش تكون سيركوي فيرمي هكا. الفي تي تي هو سي ان سبور اللي جوستومون ما يكونش على الكياس، دونك اوتوماتيكمون في غابه ولا في دي بيست. فما دي نورم تاع l'UCI qu'on commence à appliquer depuis l'année dernière في تونس pour pouvoir participer plus tard في les courses à l'étranger ولا في les Jeux olympiques. Donc قاعدين نحاولوا à chaque fois on adapte les courses نتاعنا justement pour répondre à ces normes باش نهار اخر نكونوا لي شامبيون نتاعنا باش يشاركوا. donc par rapport les normes اللي تفرضهم l'UCI اللي السيركوي يكون ما اقلش من ساعه وربع دونك لا كورس. و par rapport à ça la boucle ما لازمش تكون طويله. on essaie de passer le maximum de fois devant les spectateurs. donc d'où cette année la boucle باش تكون فيها 7 كيلومتر الكلها في وسط الجولف تاع سيتروس. on a déniché un circuit très sympathique في وسط الجولف. donc حتى السبكتاتور كي يجي مش خرجوا في الديبار ويرجعوا خير في l'arrivée. donc il aura l'occasion de voir passer plusieurs fois les coureurs وشكون justement un spectacle اللي يخلي العباد تجي تتفرج فيه. بالضبط. معناتها السيركوي تقريبا 5 مرات هكا باش يعملوا. ça dépend des catégories كما نقولوا لي زيليت معناتها الكاتيجوري لا سوبيريور يعملوا 5 بوكل، فما لي زوتر كاتيجوري يعملوا 4 ولا 3 بوكل. هذا المشاركين منين باش يكونوا؟ مشاركين من ولاية تونس الكل. وفما دي زيترونجي اللي عايشين في تونس دونك مقيدين في لي كلوب نتاعنا سواء في حامات فيلو اكسجين في زهوان في نابل انسي دو سويت. دونك يجيو يشاركوا لي ناسيوناليتي. شفنا فما دي ايطاليان دي فرونسي، شفنا دي امريكان اوسي زاد يجيو يشاركوا معنا. دونك بليزيور ناسيوناليتي ان شاء الله زاد كيف اشقائنا الجزائريين يجيو خاطر متعودين يجيو يشاركوا في لي كورس نتاعنا واحنا كيف نمشيو نشاركوا في الجزائر. دونك ان شاء الله ملتي ناسيوناليتي يجيو يشاركوا في الكورس هذايا ان شاء الله. يكون حفل اكثر منه معناتها كومبيتيسيون. خلينا نحكيو شويه الناس اللي اكيد الناس كل كان صغار استعملت البسكليت معناتها ما كان في المكتب ولا في الحومه صغار، لكن هذا الغرام ينجم يكون يتطور. لو كان تحكي شويه على السبور هذا كيفاش ينجم معناتها يكون سبور مهم برشا حتى الناس اللي مش مغرومه بالجري ومش مغرومه بالكره، ينجم يكون سبور هذا سبور نتاع البسكليت والبي تي تي ينجم في متناول الجميع تقريبا بسكليت، وينجم يكون يدخل في المجموعه. لو كان تحكينا عليه شويه وتقدم هنا سبور وتخلي الناس اذا كان تاخذ عليه فكره. صحيح هو الفيلو الناس الكل يظهر لي
معناتها لا ماجوريتي جربنا الفيلو واحنا صغار دونك حكيت تغرمنا الكل من الصغر وبدينا بشويه بشويه الفيلو باش يقول لك ما تنساش كي البسكليت اكزاكتومون حاجه اللي كي تعلمها ما تنساهاش دونك بشويه بشويه كل واحد يشوف الاورينتاسيون نتاعو. فما عباد اللي تكمل وتواصل في الفيلو ويعملوا منها اون باسيون ويعملوا منها بتاتر حتى يمشوا للبروفيسيوناليزم منها. دونك البسكليت سي على بورتي دو تو الموند. تبارك الله في بلادنا عندنا دي بيزاج اللي يخليونا نجموا نمارسوا الرياضه هذه. بون لو فيلو دو روت سي كيلكو شوز بون peut-être اخطر شويه في الطرقات مع السيركولاسيون مي لو في تي تي اكسيسيبل بار رابور معناتها الجبال ولا لي بيست اللي موجودين. دونك يا موان دو ريسك و سي بوسيبل دو لو براتيكي. الحاجه الباهيه السبور هذا تنجم تشارك فيه لا توت لا فامي معناها من الكبار الصغار سكس ماسكولين ولا فيمينان الناس الكل تنجم تشارك فيه. il suffit d'avoir un vélo pas forcément من الاول بروفيسيونيل تبدا بشويه بشويه وبعد بارابور سا واحد كي تعجبه السبور هذا يبو ديفلوبي ويتعدى الكاتيجوري اخرى بشويه. السبور هذا شنو حواله في تونس؟ Alors sport هذايا تو par exemple le VTT ça a commencé depuis 4-5 ans à prendre une forme plus je dirais plus organisée par la fédération de cyclisme, la section VTT qui a été créée, d'où la Coupe de Tunisie elle est composée de 8 manches et le championnat une seule manche. On trouve beaucoup de difficultés, surtout côté تشجيع من نجم نقوم الوزارة خاطر الفيدراسيون fait le maximum de son effort. مي مالوغوزمون التمويلات المخصصه للسبور هذايا ماهيش كافيه باش نجموا نطوروه كيما نحبوا احنا. خاطر تو باغ اكزومبل عندنا دي اون سيليكسيون ناسيونال اللي مشرفتنا خاطر هذاك لو تري بو دو مويان. شاركنا في البطوله العربيه في نوفمبر اللي تعدى. عندنا دو كورور عملوا فيس شامبيون arabe معناها pour une première participation c'est un résultat excellent surtout في الديجان هما ماهر حبوريه qui a 19 ans معناها il a concurrencé les Algériens والجزائريين اللي عندهم تقاليد في السبور هذايا ويخلط فيس شامبيون معناها سي ان اكسبلوا. وعندنا غسان شابي qui a terminé aussi deuxième في الكاتيجوري جونيور تبارك الله معناها سي ان فوتور شامبيون كيف. وعندنا اوسي في البنات اللي فريمون عملوا ان تري بون ريزولتا معناها كيما نسرين. ان شاء الله نخلطوا باش نشجعوهم اكثر باش نجموا يشاركوا في لي كومبيتيسيون ان بو بارتو معناها. تقريبا انتم قمتوا بدفع كل شيء ما يسالش لهنا نتكلموا. شوف تو عند الاولاد بعثناهم لمصر باش يشاركوا في ستاج اورغانيزي par un organisme suisse qui recrute les champions basé en Égypte pour l'Afrique. عندهم un stage de 3 semaines يحضروا فيه وبعد عندهم une course. Malheureusement avec le très peu de moyens de la fédération l'équipe nationale on a été obligé comme club كيما احنا ولا بنزرت ولا مستير ولا حاجه de participer في les frais تاع le voyage. خاطر تعرف بي d'avion coûte pratiquement 720 dinars plus le transport تاع البسكليت اللي malheureusement tout Tunisaire تخلص على البسكليت باش تهزها في الطياره و سي با ان بوتي مونطون 150 اورو باش تهز البسكليت في الطياره. دونك سي ان فواياج كي كوت براتيكمون 2000 دينار سي با فاسيل باش تحمل المصاريف نتاعو الفيدراسيون الكل خاطر le budget n'a pas été attribué. ان شاء الله الوزاره prend conscience de l'importance de ces événements de ce sport وتحاول تشجعنا. فما حتى دعم الوزاره؟ Les détails m'en disent, mais je sais que par exemple les stages à l'étranger ils sont pas budgétisés. Donc وأهمية الستاج هذا؟ الستاج c'est normal باش نجم نهار تبعث une sélection nationale les Jeux Olympiques ولا les compétitions internationales. الستاج كيما هذوما c'est l'occasion justement باش الأولاد يتفورماو على يدين دي بروفيسيونيل. Donc c'est très important الاحتكاك مع الجنسيات الأخرى وطبيعة. certainement أنا تو قاعدين نشوفوا في الناسيوناليتي اللي قاعده تشارك معناها براتيكمون من الافريق الكل تلقى 5-6 كورور معناتها قاعدين في الستاج هذايا في مصر. دونك معناتها واحد يتقلق يشوف لي زوتر ناسيوناليتي يشاركوا واحنا من ونا با بوتيتر ا كوز دي مويان ما نجمناش نشاركوا. دونك سي اون بروبليماتيك. دونك حاولنا بار نو مويان ولا كل واحد دو سون كوتي باش نوفرنا ان بو دارجون باش نجموا الاولاد هذوما يمشيو يشاركوا. وزيره الشباب والرياضه كان ما عندهاش فكره مجرين شاري على السبور هذا وعلى الوضعيه اللي يعيش فيها وعلى الدعم الناقص شنو تقول له؟ انا اول حاجه نوجه لها دعوه باش تحضر في الكومبيتيسيون تاع لو 29 او موان
pour voir un peu ce que c'est le VTT, l'importance de ce sport في تونس وتشوف اللي معناتها pratiquement on estime à 200-240 participants coureurs في ce genre de course. نوجه لها دعوه ديجا باش تحضر وتشوف par la suite كي تقتنع هي تولي peut-être تخصص حتى ان بوتي بيدجي باش نجموا نطوروا الرياضه هذه في تونس. واللي هي رياضه مهمه، رياضه نظيفه سيرتو. Justement, c'est un sport écologique, on peut l'appeler, puisque les entraînements كلهم في الناتور في الغابه وما فماش émission de déchets que ce soit معناتها دخان تاع موتورات ولا حاجه. au contraire احنا كي نبداو في الجبل au contraire on participe باش الراماساج نتاع لي ديشي والوسخ اللي يحطوه peut-être des promeneurs. مي رياضه كيما هذه لازم بارتو لي مويان واحد يشجعها. الرياضه هذه نجم تجمع الاعمار الكل، نجم يكونوا الشباب، الاطفال، الكهول، حتى الناس الكبار نجموا يستعملوا بسكليت. صحيح احنا عندنا دي شامبيون معناها في الكهول كيما ذاك القبسي ولا سي زهير بن عريبيه اللي فريمون سي ان اكزومبل ا سويفر. سي زهير معناها à 57 ans, je crois. Ça m'a dit c'est Zoé qui est fait Amruk, mais c'est un champion, le champion de Tunisie fait la catégorie Master 3. معناها ce sport, il n'a pas de limite d'âge. Tant qu'on a la possibilité de pratiquer, de faire du vélo, on peut le faire. On a des jeunes aussi, 7-8 سنين déjà تشوفوا على البسكيت نتاعو يحب يتعلم ويحب يشارك. دونك وشفنا الاهميه نتاع السيكليزم في اوروبا، شفنا معناتها نتابعوا في الصحف الالكترونيه الاوروبيه، حتى في معناتها التلفز كبار قاعدين يتابعوا في لي كومبيتيسيون هذا، وعندهم ثقافه اخرى لاهميه السبور هذا اللي يحافظ على الجسم الانسان. زاده خلينا نقولوا حتى نمشيو ليزاماتور، نمشيو لليزاماتور، خلينا نعمل البروفيسيونيل. ليزاماتور مثلا الناس اللي نهار الاحد تقعد قاعده وتشيش في قهوه ولا معناتها السبور هذا شنو يخليها مع حتى البدن الاثار الايجابيه. شوف كوتي سونتي ما تنجم يكون كان بينيفيك. سي ان سبور اون بو دير سي ان سبور كومبلي لو فيلو. معناها يسوفي دو بروندر سون فيلو تعمل ساعه ونص، معناتها ما تستحقش باش تعمل 4-5 سوايع كوم سبور. ساعه ونص معناتها حتى اون فوا تو لي دو جور سا نبو كاتر بينيفيك للبدن، معناها كو سوا بالهواء اللي تتنفسوا في الطبيعه، معناتها سي هواء نظيف وكذا. وان بلوس معناتها l'effort physique اللي تعملوا pour éliminer les toxines ou éliminer الشحومات الزايده، معناها ça ne peut qu'être bénéfique ce sport. نذكروا بالévénement donc le Hammamet Vélo Challenge, la troisième manche de la Coupe de Tunisie de VTT qui aura lieu inchallah le 29 avril à partir de 8h Golf Citrus Hammamet. المشاركه كيفاش؟ فما une sur la page Facebook Hammamet Vélo officiel, il va avoir un lien نتاع l'inscription كيف sur la page officielle de la Fédération tunisienne de cyclisme section VTT, il va y avoir ce lien. Ou sinon le jour même sur place l'inscription قبل 9 تاع الصباح نجم واحد يصير بلاصي. الناس الكل مرحب بهم. الناس الكل مرحب بهم sans aucun problème. avec licence ولا sans licence نجم تجي تشارك. المفيد بسكليت المفيد بسكليت. ولا حتى un spectateur au contraire احنا نشجعوا justement les spectateurs. Il va y avoir un village des sponsors où il va y avoir quelques démonstrations تاع plusieurs types de produits où il va y avoir une tombola justement pour encourager les gens chez Géo, enfin des petits cadeaux ainsi de suite. Donc كما قلنا 29 افريل اللي يحب يتفرج واللي يحب يشارك اكيد المشاركه مفتوحه. بلي اذا جبت على سبونسور بالنسبه للكيب ناسيونال فما دعم من المؤسسات الخاصه؟ pour l'instant مازال، خاطر كيما قلت لك سان سبور كي ديمار ان تونيزي مازال مش معروف. ان شاء الله باللي ريزولتا اللي نعملوهم يوليو لي سبونسور يقتنعوا باش ينجموا يدعموا الرياضه هذه. ان شاء الله سبونسور يتابعوا ويدعموا الرياضات هذا اللي عندهم كيما نقولوا دور اجتماعي ودور صحي ودور ثقافي ودور تربوي. زاد فما ديسيبلين في صحيح. عندنا توت اون شارت نتاع les VTTistes justement à respecter, donc une discipline assez rigoureuse justement باش تبعد الصغار من الطريق اللي ما يلزموش يمشيو فيه. اعطينا شويه بنود من الشارت هذا. هو اول حاجه سي ديجا لو ريسبي دو لا ناتور، لا بونكتواليتي، فما معناتها لا ديسيبلين لو كومبورتمون سور لا روت. هذوما معناتها اهم حاجات اللي يكونوا في الشارت نتاعنا. بيان سور فما دوتر بوان نومبرو
يعطيك الصحة. سليم بن اسماعيل نائب رئيس جمعية الحمامات الدراجات الهوائية على حضورك معنا وعلى نجم نقول النضال نتاعك مع السبور هذا باش خليه قائم ذات، وان شاء الله الناس تتبع وتجي وتكون حاضرة. واكيد سبور باهر البسكليت فينالمون ينجموا يعملوا جو اون جروب ولا فرد ولا كان هم اصحاب ولا حاجة. المفيد بسكليت وتكونوا حاضرين في الجولف ستوريوس حمامات لو 29 افريل. شكرا على حضورك معنا. كاب اف ام الكلمة ليك.